الحياة. Faut accepter. الله تعالى شغل بنادم ما يعصى ربي سبحانه، لازم نرضى بالقضاء والقدر. مكتوب ربي سبحانه اللي وني يكتبنا في الميراث هذه كان نكون نحمد ربي نشكر إلا زدي جدي سميت زدي الحمد لله. شغل déjà ما تولد ذاك الغاشي الحمد لله. Ça fait plaisir même si شغل c'est difficile، c'est très dur، شغل ما فيهاش mais هكا شغل surtout ما فهمت تولد يماك كيني tes sœurs، tes frères، voilà، c'est pas facile mais هكا بنادم الى قضي ربي سبحانه يزدك ربي سبحانه هذا يرحم ربي بابا، هذا يرحم ربي كاع مثلا هذا يشفر ربي موضان وكاع قلنا الصحة نسال ربي العمر هذه سنة الحياة. بنادم الى قضي ربي يزدك ربي سبحانه. الناس الخيرات الناس يعرفوا ربي، الفلوس يعرفوا ربي ما نتمنى وقالوا كيموت. يعطيك الصحة مني ذاك ربي نقداو نديرو l'hommage، l'hommage، يعطيك الصحة مني ذاك ربي.